الله الرحمن الرحيم. السنفونية العاشرة، شعر عبد العزيز إسماعيل عبد الهادي. حديث إلى أبي تمام. لا زال صوتك هدارا على الحقب، لا زال صوتك هدارا على الحقب، السيف أصدق إنباء من الكتب. لا زال صوتك عبر الدهر يجلدنا بأننا أمة حمالة الحطب، جمالنا استنوقت وانفض سامرنا، مرت مواسم نضج التين والعنب، ما رف جفن لنا فيها ولا انتخيت كرامة أصبحت موهونة السبب. بلغ أبا الراية الشماء معتصما، يا ليته قد رأى ما صار عن كثب. بلغه يا سيدي واغفر مذلتنا، بأننا قد تهاوينا إلى الركب، وأن أمته من بعده مزق، وأنها كغثاء خلب سرب. غاضت منابعها حتى غدت يبسا. من يمسح الذل عن خد لها ترب، من يمسح الذل عن خد لها ترب. غاضت منابعها حتى غدت يبسا، من يمسح الذل عن خد لها ترب. قد سامن الخسف أفاق ومرتزق، قد سامن الخسف أفاق ومرتزق، كل السجايا عرفناها سوى الغضب. من أجل هذا أتيناكم نناشدكم باسم العروبة والإسلام والنسب، لعلكم تشعلون النار في دمنا وتفضحون ركام الزيف والكذب. قل للمثمن كم أخت له اغتصبت، كم أخت له اغتصبت، من سوء طالعها لاذت بمغتصب. وأن سيف بني العباس قد ثلمت شفاره، فغدا يشكو من التعب. قل للمثمن كم أخت له اغتصبت، من سوء طالعها لاذت بمغتصب. وأن سيف بني العباس قد ثلمت شفاره، فغدا يشكو من التعب. يا ليت أنك تدري ما ألم بنا، يا ليت أنك تدري أي منقلب آلت إليه خطايانا وخطوتنا، كأننا لم نكن يوما من العرب. من الأولى صنعة التاريخ مهنتهم، فيا سحابة أنى شئت فانسكبي. اليوم لا مطر يهمي بدوحتنا، ولا سحائب تروي غلة السغب.
صرنا نعيش على الأمجاد نعلكها، ونرتجي حلما يبدو لمرتقبي. أقلامنا وئدت، جفت محابرنا، أفواهنا ملئت بالماء كالقرب. المجد للسيف بتارا ومؤتمنا، في حده الحد بين الجد واللعب.